وين ابن القحبة؟ اقول لك وين، اقول لك وين، انت ما تقول. جاي اقول لك وين هسه، تعطيني اعطيك موقع الشخص هسه وين؟ انت وين؟ افتح كاميرا خلينا نشوف. هاي هسه أنا بالشغل، يعني مو بالبيت. وانت تنام بالصحراء، ما عندك بيت مو؟ لازم مثل ابوك الفقر. شدنا انا ابوك لابو حتى بغداد، لا خلي بكس امك عيرة ولا ايباد، لا طق بكس امك عماد شد. والله هذا اني كون قديمات كانوا يطقون بي قبل جماعة القدماء، مو هسه انت جاي شد ابن القحبة، لعن ابوك لابو حتى القدماء، احنا امامك العظماء، لا خلي بكس امك عيرة، لعن ابوك لابو ابوك لابو حتى العلماء شد. والله شوف وين ماكو شيء قديم جايبه. شد ابن القحبة، لعن ابوك لابو القديم، لا خلي عيار بكس امك، لعن ابوك لابو ميم، لا خلي بكس امك العظيم، لا خلي بكس امك بسم الله الرحمن الرحيم شد. احنا صعدنا على شيء واتفقنا على مود. صعدنا على شيء، اقول لك وين انت، وين انت؟ يلا افتح كاميرا شوف وين انت، تجيك واقع امك انيك اليوم. حيوان، شوف ابن الحيوان شلون؟ ها ابن القحبة يقول لي تعال واقع وما يدليني وين انت، الزلمة زربايا شو تحس؟ ها يا روحي قدامكم باع الولد قاعد بجزيرة ابن القحبة ويقول لي تعال واقع. وين انت؟ هاي وين ابن القحبة؟ جزيرة وين انت؟ ايش تشتغل فلاح؟ هسه اشتغل شنو ما اشتغل انا اللي علي. شلون اجيك طيب؟ انا شلون اندلك هنا ابن القحبة؟ خاطر بجورة واحد ينيش بيك شنو؟ امك نيتشه بن بلعت العيار. يعني مستلوت لولوتي؟ لا والله انت مو زلمه. انت لا، انت مو شادود ولا خرجك زربة واقع، شنو انت؟ انت حاطينك ينيشون بيك شنو؟ هسه قلت لك اترك الشلعه وهذا الواقع، بس ليش تطلع حيوان؟